حلو، ربط وعدلها بزين. هم تكشفني هالمرة؟ روحك، عندي بس الهبياض. هالبياض وهذا الاثنين. جبت. قضايا سيدي. الدوشيش والدوبش 22 نقطة، يومية غالبك، خب مو يومية غالبك. اطلب الدم. وقف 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 وقف، تعال تعال، شاور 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 بالباص. طشي وقف عدل، شاور وقف عدل. ايش ايش ايش؟ تعال منا، وقف. هيك. باسلك عدل. هيك هيك. بسرعة. تعال هيك. تعال فر. سيدي. ها سيدي، خا لانه باسلك هنا، لانه باسلك. ايه. لانه باسلك. شلون تطبون السيطرة وتفتون؟ رحمة والديك، انتم ويا قاعد تدقون دومنا، وينكم وين السيطرة؟ شوفوا لك، صح احنا ندق دومنا بس عندنا على الشارع. ايه صدق، عندنا على الشارع، حتى المنع، حتى لو ندق دومنا عندنا على الشارع. خوش، وبعدين شنو هذا لبسكم؟ لابسين كاستر ما ادري محلبي ما ادري شو يسمونه. شوفوا لك، عندك شوز. ايش تضحك؟ ها؟ تعال هسه فهمني شلون احقق وياك؟ كلهم وين رايحين؟ هسه لا. منين بالاول. جايين؟ بالاول، ها؟ اساميهم، اطلب وبعد اساميهم. بس اساميهم. اطلب اساميهم وعمرهم وهاي اعمارهم، اساميهم واعمارهم. اساميهم. ايه، ومنين وأعمارهم. جايين؟ ايه. ايه خوش. منين جايين وين رايحين؟ خوش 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 سيدي، كلش خوش. انت شو اسمك؟ محمود ياسين. عاشت الاسماء. كم العمر؟ 16. العمر كله يا رب. هوب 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 هوب. ها. شنو بالفيس انت قاعد العمر كله يا رب؟ لو على الويتشات تراسل. قال له 16 سنه، قل له العمر كله، ايش اقول له؟ شنو شو تقول له؟ قل لهم وين رايحين وين جايين، اطلب حلو حلو. مواليدهم. حلو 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 حلو. منين جايين؟ من ساعة. يا ساحة. مال الطوبة. يا طوبة. طوبة مال بنور. أو شنو ماكله البايسكل؟ اوقف. طوبة منين مال جايين؟ من الساحة. يا ساحة. ساحة مال الطوبة. يا طوبة. طوبة مال بنور. يا بنوره. ابو نور رئيس فريق. يا فريق. فريق النواري. يا نوارس. نوارس مع فريق بنور. وليش الصياعه علينا شيء؟ اي. ارمي سيدي. عبالك هو تحقيق لعب؟ أرمي سيدي. بدون رمي، الرمي ممنوع. شلون صيع؟ الرمي ممنوع. ولك هذا فاضي. شو اسمك؟ خلك خلي حقه، خلي حقه. شو اسمك؟ محمود ياسين. وانت؟ احمد ياسين. وانت؟ جبار ياسين. وانت؟ اسماعيل ياسين. اسماعيل ياسين؟ شو زين، وين راح؟ وين راح؟ ولا واحد. لا، لا، انت قلت لي شو اسمك؟ محمود ياسين. وانت؟ احمد ياسين. وانت؟ جبار ياسين. وانت؟ اسماعيل ياسين. يعني انتم اربعتكم اخوه. اخوه الشقوه لقوه شقوه لقوه. شنو شقوه؟ شنو شقوه لقوه؟ شلون تقول شاقي لاقي؟ ايش لاقي؟ نقال. نقال ايش؟ ايفون. ايفون ايش؟ ايفون 6. 6 ايش؟ مرة مو هي هي. شوفوا لك. حق علينا هذا. تضحك وش الضابط ولك؟ ارمي سيدي. لا، بدون طيح رمي. البايسكل. بدون رمي. ارمي سيدي. بدون تعبان رمي. عليه اسبوع كامل. خذوا هذا الباسكلات كلها اشبح الخفص. بدون رمي، لا ترمي. كان شلون يقول لك ما تعرف الايفون وسكت ليه؟ انا ما اعرف الايفون. إيه، ما تعرف الايفون. ولك. عمي الايفون افسخه تفسخ انت مخطط. تعال ما تسال علي أبو لك. اذا ما تعرفه. انت تقول لي ادب سز. عجب شوف. هسه شو اسالك؟ تعال فهمني، انا تدري انت ضابط، انت جدي قديم، انا ضابط اخوك كلك، غير تفهمني. هسه وصلت للسكس مال الرمل. السكس مال رمل؟ إيه. حلو. انت قلت لي شو اسمك؟ اوه هي شنو رد استوغيت شو اسمك الساحل؟ شوف ولك. انا سالتهم عن عجب اسمائهم. شوف. سالتهم عن اسمائهم. ها. سالتهم على اسماء. شو اسمه؟ نسيت. سالتهم؟ إيه، سالتهم على الاسامي. شو سالتهم؟ مواليدهم سيدي، طب مواليدهم. مواليدهم؟ انت يا مواليد. 2000. وانت؟ 2000. وانت؟ 2000. وانت؟ 2000. شنو؟ اربعتكم على 2000. اوقف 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 اوقف. هسه انتم اربع اخوان مشينا هاي لكم، بس مال اربعتكم نفس العمر وين صايرة هاي؟ يا سيدي ربك قادر على كل شيء. شلون ربك قادر على كل شيء؟ ها شلون؟ اظنهم توم سيدي. توم؟ اي ترى ربك قادر على كل شيء. اربعة توم. اي ترى البزونه مو تجيب 6 و7. شنو يا تجيب 6 و7؟ البزونه تجيب 6 و7. شو هم بزازين؟ دول بشر بشر. هسه اشخاص اسالهم. اقول لك انتم صدق توم؟ ايه. ها اربعتكم توم؟ لا، كل اثنين بواحد. شلون طلعت الاثنين بواحد؟ هسه فهم. فهمني يلا فهمني. انا واخوي اسماعيل توم. إيه؟ من امنا جريه. امكم اسمها جريه؟ إيه. وانا واخوي احمد. إيه؟ اسماعيل. ايه. من امنا سمتيه. امكم اسمها سمتيه وهذول امهم اسمها جريه. إيه. اقول ابوكم قطام. لا. اي صدق، شنو ابوكم قطان؟ ابوي اسمه ياسين. ابوي ياسين. ايه. يلا شب شب. شب يلا اسكت. كت هو. عجب شوف وقف عدل. اقول لك هذول شو تسوي؟ سيدي الوقفهم. وقفهم؟ قعدتهم على الرصيف، لا سيارة لا كرفان، شو الوقف من عندهم؟ يا سيدي ناخذ باسكلاتكم. وش يجيب لنا ذا القرابة؟ نقولهم لا تقول خراب. علينا ذا. وش يجيب لنا؟ ما قيسي. عمي سياحة ب 90000 و 60000 الواحد. شلون ناخذ صير كض، اقول له صير كض مع البايسكلات. باعوا انتم تشكم اربعة كاستر سفري. ها؟ ايه شنو هذا؟ هذا الدرزيات ترى بالي. من بعد ما كملنا التحقيق وياكم وعرفناكم انتم ما عندكم شيء، راح اطلق سراحكم. بس شنو هالايام صاير كظ مال البايسكلات. راح ناخذ بايسكلاتكم وانتم الله. سيد.